السلام عليكم بنات. اليوم جيت نهضر لكم على واحد ال produit خاص بالنسبة لتساقط الشعر. هاد ال produit ولا معروف بزاف، كنشوف التجارة الالكترونية كنشوف بزاف كيهضروا عليه، اللي هو هذا ميل يعني روزماري. المهم هاد ال produit البنات صنع امريكي، made in USA. المهم هذا زيت، هذا عبارة عن زيت، هو صراحة كتبين rosemary mais هو فيه بزاف ديال المكونات. ملي شفت les ingrédients يعني فيه بزاف البنات. هذا راه ما خديتوش، ماشي انا اللي خديتو، المهم خداتو الاخت ديالي. المهم يعني ما مشكورش بزاف الصراحه، ما كاينش. شفت بزاف الفيديوهات في اليوتيوب، فعلا فيه واحد défaut اللي خفي. المهم البنات هذا راه ماشي روزماري يعني داك مركز او زيت زعما ازرع 100%. لا، هاد الزيت فيه بزاف ديال المكونات. انا ملي شفت les ingrédients يعني راه بزاف ديال يعني المكون ديال الروزماري غالبا غادي يكون قليل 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 بزاف. في بزاف ديال المكونات ما معروفينش الصراحه. على جيت نترجم هذا بالانجليزية البنات، راه مكتوب كامل بالانجليزي، ما يمكنش لينا نترجم كامل هادشي. فيه بزاف يعني مكونات غريبة، فيه زيوت غير معروفه. المهم غنقول لكم التجربة ديال الاخت ديالي. الاخت ديالي كان عندها تساقط حاد، فبان ليها في التجارة الالكترونية وهذا مشى خداتو. ال prix باش خداتو الصراحة ما عرفتش بالضبط. المهم هو الاشكال هو الصراحة يعني كيوقف التساقط نوعا ما، ولكن اللي فيه ال défaut ان فيه واحد ال défaut الصراحة، هو ان كيبقى يطلع الشعر الابيض. صراحة شحال من واحد قالها في يعني من قلبت عليها في اليوتيوب لقيت بزاف كيهضروا بلي كيطلع فعلا طلع ليها شي زغيبات، يعني الله بان ليه حبساتو، طلع ليها الشعر الابيض البنات. يعني هذا علاش كيشكروه الله اعلم. هذا بعدا راه ماشي زيت 100% طبيعي، ماشي روزماري. هو فيه ريحه روزماري، فيه ريحه فليو، mais صراحة باش يطلع لك شعر ابيض يعني راه منتوج كيتضرب الصراحة، يعني منتوج flop. المهم البنات كاينه طريقه انا اللي كنستعمل، كاينه واحد الطريقة زوينة بالنسبة للروزماري. الروزماري البنات راه ما كيتخلط مع حتى عشبه، ما كيتخلط مع حتى عشبه. une fois خلطتو مع شي عشبه راه ما كيصدقش. المهم هاد الوصفة البنات راه قديمة، يعني قديمة صراحة ما معروفاش هاد الوصفة. طريقه الاستعمال كتاخذوا روزماري يا اما جاف يا اما اخضر، كتخويو عليه الماء فيض او كتطبخوه واحد شوية، 5 دقائق 8 دقائق. هذاك الماء كتصفيوه كتخويوه على الطين الاخضر. الطين الاخضر غير ما كمل ليا، ما عنديش الصراحة، راه كيتباع عند العطار. الطين الاخضر داك كيكون من فاس، هذاك الطين الاخضر من فاس كيكون الغلاف l'emballage ديالو خضر، وكتاخذوه كتخويو عليه هاد الماء ديال الروزماري ازير، كتخلطو كيولي بحال العجينة، كيدار على الشعر. الصراحة راه efficace efficace، كيحبس التساقط، كيطول الشعر، خاصة في الصيف، وكيعطي واحد الهدوء للراس.